شو لقيتي الطعمة؟ لكيتيه بالملح مو بالسكر. ليك السكر. مرحبا واهلا وسهلا فيكم فيديو جديد. انا بحبكم كثير. اليوم تحدينا المارشميلو، انا بحبه كثير. مرحبا واهلا وسهلا فيكم. اليوم معنا تحدي المارشميلو يلي بيحبوه كل الاولاد. متحمسين يا غزل ويا دلع؟ متحمسين. يلا نبلش بالتحدي. ايه. مين بده يبلش اول؟ غزل. دلع. لا بلشوا حجرة ورقة مقص. حجرة ورقة. اللي بيفوز ببلش. حجرة ورقة مقص. فازت معنا غزل. هلا غزل رح تدور عجلة الحظ لحتى نشوف شو رح يطلع لها. جاهزة يا غزل؟ جاهزة. يلا يا غزل بلشي لنشوف شو بده يطلع لها. طلع لها لغزل صوص الفريز. يا عيني حظك حلو. يلا بلشي يا غزل. أنا رح اختار مارشميلو البطيخ. يا عيني اختارت مارشميلو البطيخ وهلا عم تحطه بصوص الفريز. يلا قولي لنا كيف الطعمة. طيبة. طيبة؟ وهي نفدتي بأول جولة. يلا صار دورك يا دلع. يلا يا دلع نشوف شو بده يطلع لك. طلع لها شوكولاتة. يا عيني مارشميلو مع الشوكولاتة. يلا يا دلع شو رح تختاري؟ أنا بحب اللونة. يا سلام. يلا. طيب المارشميلو مع الشوكولاتة؟ لهلا طلعت لكم خيارات حلوة. وهلا رح ننتقل للجولة الثانية. يلا يا غزل دوري معنا العجلة. طلع لك دبس رمان. بلشت الخيارات الصعبة. يلا يا غزل. هي اختارت لك دلع مارشميلو البطيخ. يا ترى كيف رح تكون الطعمة؟ يلا دوقي. أكيد مو طيبة الطعمة. دبس رمان مع مارشميلو بطيخ. وهي دلع عم تضحك على غزال. هلا رح يجي دورك تنقي. وهلا دور دلع. يلا يا دلع نشوف شو بده يطلع لك. يلا يلا دوري العجلة. طلع لك كاتشب. يلا يا دلع نشوف كيف بده يطلع المارشميلو مع الكاتشب. يلا شو اخترتي؟ مارشميلو زهرية. نشوف كيف بده يطلع الكاتشب مع المارشميلو. لا ما بصير هيك، عم بتغشي، ما بدك تاكلي الكاتشب لحاله. الكاتشب مع المارشميلو. شفتي صار دور غزل تضحك عليكي. طيب طلع معها طيب المارشميلو مع الكاتشب. ايه ما في شيء، ما في شيء مارشميلو مع الكاتشب. طيب مزبوط، ما في شيء اسمه طيب مع الكاتشب. وهيك خلصنا الجولة الثانية. جاهزين هلا؟ جاهزين. هلا الجولة الثالثة. شو يا دلع؟ الثالثة. الثالثة. ونرجع بنبلش مع غزل. يلا يا غزل، يلا دوري العجلة. طلع لك أكل البيبي. جاهزة تاكلي مارشميلو مع أكل البيبي؟ دائما دلع معذبة حالها بتختار لأختها. هاي هالمرة بدها تختار مارشميلو الفريز. نفس الشيء، أنا وغزل نفس الشيء. انتوا التنتين نفس الشي مزبوط. يلا يا غزل لنشوف كيف بده يطلع اكل ال baby مع المارشميلو. لا حطي كتير، لك اياها كلها عم تغشي. كمان كمان عبيها كلها للمارشميلو. يلا دوقيها. مو طيب المارشميلو مع اكل ال baby مزبوط؟ انا كله طيب. انت دائما عندك كله طيب، دلع ما عنده شيء مو طيب. هاي. ايه؟ هاي. هاي. شايفين كل شيء، كل شيء عنده طيب. هاي. هاي. يلا صار دورك يا دلع. هلا هلا هدول اكل ال baby، هنختار هدول. مزبوط. هلا محينا اللي طلعوا لنا حتى ما يرجعوا يطلعوا. يلا دوري العجلة يا دلع لنشوف شو بده يطلع لك. ملح. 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 لنشوف كمان بتقول طيب. يلا يلا دوقي. كمان طيب. كل شيء طيب على الدلع. غزل كله مو طيب. غزل كله مو طيب؟ ايه يمكن. وهلا خلصنا الجولة الثالثة وصرنا جاهزين للجولة الرابعة. يلا يا غزال بلشي. فاضية، يلا ارجعي عيدي. طلع تبديل. معناتها هلا صار دورك يا دلع وراح دور غزل. طلع له كرات الزايد يعني. طلع. لا طلع له اسهم التبديل، يعني صار دورك. كمان فاضية. يلا ارجعي فتليها. كمان تبديل. يلا رجع لك الدور يا غزال. وطلع لها مايونيز. رجع لك الدور، ما راح عليك شيء. يلا صار دورك. دائما دلع بتساعد اختها. يلا اختارت لك مارشميلو البطيخ. من تبعي. تبعك. نشوف كيف بدها تطلع المارشميلو مع المايونيز. طيب؟ طلع لها طيب المارشميلو مع المايونيز. شو يا دلع هالمرة طلع لها طيب لغزل، ما قالت مو طيب. شو رأيك بالموضوع؟ بس دبس الرمان قالت مو طيب. ايه بس دبس الرمان قالت مو طيب. هلا انت جاهزة تبلشي دورك؟ يلا لفي العجلة. فاضي. طلع لك تاكلي مارشميلو. يلا هلا طلع لك مارشميلو، يلا كلك مارشميلو. شو رح تختاري؟ أنا وحدة اختارت الزهرية. ليش هيك عم تعملي يا دلع؟ يلا وهلا لا ما لازم نلك بالمي. وهلا خلصنا الجولة الرابعة، وهلا معنا الجولة خامسة. الخامسة. يلا لفي العجلة يا غزل. شو رح يطلع لك؟ يلا ارجعي لفي العجلة يا غزل. وطلع لها جميلة غزل، يا فرحة قلبها. يلا مثل اليوم يطلع لي اياه. ايه يلا دورك يا دلع. يلا لفي العجلة لنشوف شو رح يطلع لك. وطلع لها سكر. يلا رح تاكلي مارشميلو مع السكر. يلا شو رح تختاري؟ حيالك ما اختارها. هاي على نكهة البطيخ. يلا يا دلع يلا. شو لقيتي الطعمة؟ لكيتيه بالملح مو بالسكر. ليك السكر. طيب مع المارشميلو؟ طيب عندك؟ نكتب الملح بدال السكر وقال طيب، المهم انه طيب. لا صار دورة بالدبس ازاي هذا؟ لا ما صار دورة بالدبس. هلا ضل معنا زبدية الدبس. هلا رح تلعبوا حجرة ورقة مقص، واللي بتفوز هي اللي رح تاكل مارشميلو مع الدبس. بيخسر بيعمل حجرة وما بياكل. اللي بيعمل حجرة، انت لا تغشي، ما بصير تغشي باللعب. أنا عملت هيك وعملت هيك بغش. لا ما بصير تغشي. يلا العبوا حجرة. أنا عملت هيك سكرت ايدي بغش، صح؟ أي صح. يلا حجرة ورقة مقص. غزل فازت. غزل فازت، يعني هي رح تاكل الدبس. شو يا غزل، جاهزة؟ مع هي المارشميلو. مع هي المارشميلو كمان اخترتي لها اياها. يلا يا غزل. بطيخ. يلا جربي البطيخ مع دبس البندورة. بطيخ فيه علكة. بطيخ فيه علكة، هيك قال لا. يلا لكتها معنا بدبس البندورة. يلا نشوف. لا طيبة. شو يا دلع، طيبة ولا مو طيبة؟ مو طيبة، شربت وراها مي ما قدرت تاكلها. شو تذوقيها يا دلع؟ بلا دوقيها. لا جربي، طيبة كتير. ولا شيء. وهيك بيكون خلص معنا التحدي لليوم، لأنه كانوا حلوين وشطورين وجربوا معنا هالتجربة الحلوة. جبت لهم عصير إلسا. شو رأيكم؟ حلوين. وهي مكافأتكم، يلا ذوقوها قولوا لنا طيبة ولا لا. طيبة. طيبة كتير. وهيك بكون خلص الفيديو معنا لليوم. أتمنى تكونوا انبسطتوا واستمتعتوا. لا تنسوا like، share، subscribe، زر التنبيه. أنا بحبكم كتير. Bye bye.